أهلا بيكم. قبل ما نبدأ ما تنساش تصلوا على النبي وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل ملخصاتنا الجديدة. بدون ما أطول عليكم يلا بينا نبدأ. بيبدأ الفيلم سنة 1985 مع حارس منارة اسمه توم، وتوم ساعتها بيشوف ست مغمى عليها عند الشاطئ، وكان باين إن الست مصابة، فتوم بياخدها معاه للبيت. ولما الست بتفوق بتقول لتوم إنها اسمها أطلانا، وهي تبقى ملكة مملكة أطلانتس الأسطورية اللي تحت المية، وهي هربت من المملكة علشان أجبروها تتجوز من الملك وورفكس. وتوم بعد ما سمع حكايتها اتعاطف معاها وسابها تعيش معاه، ومع مرور الوقت الاتنين حبوا بعض وخلفوا ولد سموه أرثر. وأطلانا كان نفسها ابنها يوحد مملكة أطلانتس وعالم البشر مع بعض، والعيلة دي كانت عايشة سعيدة لحد ما هجم عليهم جنود من أطلانتس وبيرفعوا السلاح لأطلانا وعاوزينها ترجع لأطلانتس، بس أطلانا بترفض تسمع كلامهم وبتهاجمهم وبتقتل الجنود بالرمح بتاعها. وأطلانا بعدها كانت عارفة إن أطلانتس مش هتبطل تبعت جنود علشان يرجعوها، فبتقرر أطلانا إنها ترجع لأطلانتس وتتجوز من الملك أورفكس، وده علشان تحمي توم وأرثر. وبتوعد توم إنها ترجع له تاني وبتسيبهم وبتنزل المية. وبعد عدة سنين أرثر بقى في المرحلة الابتدائية، وساعتها كان في رحلة تبع المدرسة لمتحف الأسماك، وفي المكان ده قوة أرثر الخارقة هتظهر لأول مرة، وبنشوفه باصص للأسماك وكان بيحبهم جدا وبيتكلم معاهم. فبيجيله اتنين متنمرين بيغلسوا على أرثر وبيضايقوه وبيتريقوا عليه علشان بيكلم الأسماك. ففجأة سمكة القرش وأسماك تانية بيتعصبوا لدرجة إن سمكة القرش كانت هتكسر الإزاز علشان تحمي أرثر من المتنمرين، وأرثر بيقدر يتواصل مع الأسماك وبيهديهم، والأسماك بعدها بتاخد على أرثر، وكل زمايل أرثر بيندهشوا من اللي هم شايفينه. ومن وقتها زمايل أرثر سموه أقوى مان. ولما أرثر كبر شوية وبقى مراهق، أطلانا أمه بعتت واحد بتثق فيه اسمه فولكو، وأطلانا بتبقى بعتته علشان يعلم أرثر شوية حاجات زي السباحة والقتال. وفعلا فولكو بيدرب أرثر وبيحسن من مهاراته، بس أرثر كان بيكره مملكة أطلانتس جدا لأنه عارف إن أطلانتس أعدمت والدته علشان كانت في علاقة مع شخص بشري وخلفت منه. وبتعدي سنين كتيرة وبنشوف قراصنة بيسرقوا غواصة روسية، وزعيم القراصنة كان اسمه كين وكان معاه ابنه ديفيد. وفي الأول خطة القراصنة كانت ماشية مظبوط، وبيقتلوا كابتن الغواصة وبيسيطروا على الغواصة، لحد ما فجأة في حاجة قوية خبطت الغواصة، والقراصنة بيخافوا وما كانوش عارفين في ايه، وبيطلع ان اللي خبط في الغواصة كان أرثر، ومن قوته شال الغواصة كلها وطلع بيها على وش المية. وأرثر كان جه علشان ينقذ الغواصة من القراصنة، وبيخش أرثر الغواصة وبيهزم القراصنة بكل سهولة وبيكسر عظمهم ومحدش كان عارف يقف قصاده. وبيروح أرثر يحرر جنود البحرية الروس اللي كانوا في الغواصة، وبعدها ديفيد بيحارب أرثر وبيحاول يقتله، بس اللي ما كانش يعرفه إن أرثر هو بطل خارق، وحتى السيوف مش بتقتله ولا بتخترق جلده، وأرثر بيمسكه وبينفضه. وبيتدخل كين وبيضرب أرثر بقذيفة، وبنشوف إن برضه ضرب النار والقنابل مش بتأثر على أرثر ولا بتأذيه حتى، وأرثر بيرد عليه وبيهاجمه بحديدة لزقته في الحيطة. وقبل ما أرثر كان ماشي، كين ضرب نار تاني على أرثر بس القذيفة جت في الغواصة، فبالتالي حصل تسريب في الغواصة، وفي جهاز كبير بيقع على رجل كين وبيمنعه من الحركة. وديفيد بيتوسل من أرثر إنه ينقذ أبوه، بس أرثر بيرفض ينقذ حد علشان هم ناس شريرة وبيسيبهم وبيمشي. وكين بيأمر ديفيد يهرب بسرعة قبل ما يغرق، وبيقول له أنت لازم تعيش وتنتقم من أقوى مان، بس ديفيد كان رافض يسيب أبوه، فأبوه بيفعل قنبلة علشان يجبر ديفيد إنه يهرب، وفعلا ديفيد بيهرب. وبعد ما القنبلة انفجرت في أبو ديفيد بيدي لنفسه وعد إنه هينتقم من أقوى مان. وبعدها بنروح لقاع المحيط الأطلسي وبنشوف اتنين ملوك، واحد اسمه أورم والتاني اسمه نيريوس، والاتنين دول ملوك لممالك مختلفة، وكانوا وقتها عاملين اجتماع في مكان اسمه تجمع الملوك السبعة. وبنعرف من كلامهم إن الممالك السبعة كانوا زمان متحدين تحت حكم ملك واحد اسمه إدلين، وأورم ده يبقى أخو أرثر الغير شقيق لأنه ابن الملك وورفكس والملكة أطلانا. وأورم بيتكلم مع نيريوس وبيقول له تعالى نرجع نتحد من جديد ونعلن الحرب على البشر، لأن البشر بيسببوا أضرار ياما للمحيط ودايما بيرموا المخلفات بتاعتهم في المحيط، وده بيسبب لأهل المحيط أضرار كبيرة. ونيريوس بيقول له إن مملكة بريان وممالك تانية كتير مش هتوافق إنهم يتحدوا، وبيقول له كمان في إشاعة بتقول إن أطلانا كانت متجوزة حد من أهل البشر وخلفت منه، فالممالك السبعة ممكن ما تتحدش معاك علشان أخوك الأكبر هو اللي المفروض يكون القائد. وفجأة وهما بيتكلموا في غواصة بتضرب عليهم صاروخ وكذا واحد من الجنود بيتصابوا، بس أورم بيتصرف وبيروح يدمر الغواصة. وبعد الهجوم اللي لسه حاصل ده نيريوس بيوافق يتحد مع أورم ضد البشر،
البشر. وبيطلع ان اللي عمل الهجوم ده كان ديفيد علشان ينتقم لموت والده، لانه كان مفكر ان اقوى مان عايش هنا. وبعدها في جنود من اطلانتس بيطلعوا يقابلوا ديفيد وبيفهموا منه هو ليه هجم عليهم. وأورم بيقول لديفيد اقوى مان مش واحد مننا، وأورم بيديله حزمة ذهب علشان يتحالفوا سوا. وبنروح بعدها لأرثر اللي كان خارج من البار وبيحط ابوه في العربية لانه كان سكران. وبتظهر لأرثر بنت اسمها ميرا من أطلانتس، وميرا دي تبقى خطيبة أورم، وبتعرف أرثر بكل الأخبار اللي حصلت في أطلانتس. وبتطلب من أرثر يروح لأطلانتس ويتكلم مع أورم علشان يوقف الحرب اللي هو عاوز يعملها على البشر، لأن الحرب دي هيموت فيها ناس بريئة من البشر وناس من أهل أطلانتس. وبتقول له أنت ليك الحق إنك توقف الحرب لأنك الابن الأكبر للملكة أطلانا، وليك الحق أصلا في تولي العرش. بس أرثر بيرفض إنه يروح لأطلانتس، وبيقول لها إنه هينتقم من مملكة أطلانتس كلها علشان قتل والدتي. وأرثر بعدها بيتحرك بعربيته وبيحس بحاجة غريبة لما شاف عدد كبير من الطيور بيبعدوا عن البحر، وبيطلع إن في تسونامي كبير دخل على المدينة. وأرثر بيتصدم وبيحاول يهرب، بس التسونامي ضرب عربيته وأرثر طار في الجو وبعد عن أبوه. بس لحسن الحظ ميرا ظهرت وأنقذت أبو أرثر وبتطلع المية اللي بلعها أبو أرثر. وأرثر بيشكر ميرا جدا على المساعدة، بس ميرا بتحذره وبتقول له التسونامي ده أورم اللي عمله ودي مجرد البداية وفي كوارث كتيرة لسه هتحصل. وفعلا تاني يوم الأخبار بتتكلم عن الكوارث اللي حصلت امبارح، وبسبب التسونامي في مئات من البشر ماتوا، مباني كتيرة اتدمرت، والتسونامي طلع كل الزبالة اللي كانت في المية للشط. وبعد اللي حصل ده أرثر بيقرر يروح مع ميرا لأطلانتس علشان يوقف أورم. وهم في السكة أرثر بيتفاجئ من جمال مملكة أطلانتس، لأن دي كانت أول مرة يزور فيها المملكة. وبنعرف من كلامهم إن ميرا تبقى بنت الملك ناريوس، وميرا بتاخد أرثر علشان يقابلوا فالكو. وفالكو بيقول لأرثر أنت لازم تاخد العرش من أورم لأنك أنت الوريث الشرعي. وبيقول له كمان إن أورم اتحد مع مملكتين تانيين علشان يهاجموا البشر. وبيقول له أنت لازم تلاقي سلاح اسمه ترايدنت، وترايدنت ده رمح ويعتبر أعظم وأقوى سلاح على الإطلاق في المية، لأنه عن طريقه تقدر تتحكم بكل الحيوانات البحرية، وعن طريق السلاح ده تقدر تبقى الملك ومحدش هيقدر يقف قصادك. والسلاح ده أساسا كان بتاع الملك إدلين. وفولكو بيحكي له لما كانت السبع ممالك زمان كانت متحدة، وساعتها كانت حضارة أطلانتس متقدمة جدا والتكنولوجيا اللي فيها بتتقدم كل يوم، بس بسبب التقدم اللي كانوا فيه أصبحوا مغرورين. وبعدها واحدة من أجهزتهم خرجت عن السيطرة ودمرت مئات من أهل أطلانتس، وحصلت فوضى كبيرة والمملكة انهارت وغرقت في المحيط. بس في نفس الوقت الجهاز اللي خرج على السيطرة ده اداهم القوة على الحياة تحت المية، والملك إدلين اختفى من ساعتها ومحدش شاف الترايدنت تاني. وفولكو بعدها بيوري له حتة آثار الفريق بتاعه لقاها في مملكة الصحراء، وبيقول له الآثار دي عن طريقها ممكن نعرف فين الملك إدلين علشان ساعتها تقدر تاخد سلاح الترايدنت. ولكن فجأة جنود أطلانتس بيهاجموهم لأنهم اكتشفوا وجود أرثر، وفولكو وميرا بيهربوا بسرعة من عندهم، لأن لو اتعرف إن هم اللي دخلوا أرثر للمملكة هيتحاكموا محاكمة عسكرية. وأرثر بيقف لوحده وبيحارب الجنود، وبيكتشف أرثر إن أي سلاح ممكن يأذيه عادي وهو في أطلانتس. وأرثر بيحاول يتغلب عليهم بس مش بيقدر لأنهم كانوا كتار، وبيقدروا يهزموا أرثر وبياخدوه معاهم. وفي المشهد اللي بعده بنشوف أرثر وهو مربوط بسلاسل وكان متعصب جدا. وبعدها بيظهر أخوه أورم وبيهينه، وأورم بيقول له البشر بيدمروا البحر والمحيطات اللي احنا عايشين فيها وبقالهم سنين كتيرة بيعملوا كده، وعلشان كده عاوز أحاربهم. بس أرثر مش بيهمه الكلام ده وبيقول له أنا مش هسمح لك تشن حرب على البشر. وأرثر بيتحدى أورم في مبارزة وبيقول له لو أنت خسرت هتوقف الحرب، ولو أنا خسرت مش هتدخل في حربك. وأورم بكل ثقة بيقبل التحدي وهيبارزوا بعض في حلبة النار. وقبل ما القتال كان هيبدأ أرثر ساعتها بيعرف إن ميرا تبقى خطيبة أورم، فبيتضايق شوية وبيخش أرثر الحلبة وكل الحضور بيصفروا عليه وبيعتبروه خاين وابن غير شرعي. وبيبدأ القتال ما بينهم وقوتهم في الأول كانت متساوية، وأرثر كان على وشك يقتل أورم ويرميه في الحمم البركانية، ولكن أورم قدر يلحق نفسه في آخر لحظة. وبعدها أورم هاجم أرثر بقوة وكسر الرمح بتاعه، وأرثر أصبح من غير حماية. وأورم كان لسه هيقتله بس اتدخلت ميرا في آخر لحظة وهجمت أورم وأنقذت أرثر وخلت أرثر يركب معها المركبة ويهربوا. وبكده ميرا تبقى ضحت بسمعتها علشان خاطر أرثر، بس جنود أورم بيلحقوهم وبيضربوا عليهم نار وقدروا يسببوا أضرار لمركبة ميرا. وميرا بتحاول تستمر في الهروب، وكانوا على وشك يقعوا في الحمم البركانية بس بيهربوا من المركبة في آخر ثانية وبيقوموا لحد ما بيشوفوا شوية حيتان قدامهم. وأرثر بيتواصل مع الحوت وبيطلب منه يستخبى في بقه عشان محدش يلاقيهم، وفعلا بيستخبوا جوه بق الحوت. وأورم لما شاف مركبة ميرا في النار افتكر انهم ماتوا. وبعدها أرثر وميرا بيخرجوا من المية وبيروحوا لمملكة الصحراء اللي قال عليها فالكوم. وميرا ما كانتش تعرف ان الاسوره اللي في ايديها هي جهاز تتبع، وعن طريق الاسوره دي أورم عرف مكانهم وعرف انهم عايشين وبقى عارف كل تحركاتهم. وأورم بيأمر الجنود انهم يروحوا وراهم ويقتلوهم،
ولكن الملك نيريوس بيتدخل وبيقول له لو بنتي حصل لها حاجة احنا هنفض التحالف اللي ما بيننا. وفي المشهد اللي بعده بنشوف الجنود بتوع اورم وهم رايحين يقابلوا ديفيد، واورم كان بعت لديفيد اسلحة وبدلة علشان يحارب بيها ارثر، والسلاح اللي خده ديفيد ده كان قوي جدا ويقدر يقتل ارثر. وديفيد بياخد السلاح وبيفرح علشان اخيرا يقدر ينتقم من ارثر، وبعدها بيرجع بيته وبيقعد يعمل اختبارات على السلاح وبيطوره. وفي نفس الوقت ميرا قدرت تعرف مكان مملكة الصحراء اللي بيدوروا عليها، وميرا ما كانش عندها فكرة على اختراع الباراشوت فبتنط من الطيارة، وارثر بينط وراها هو كمان، وبيفضلوا يمشوا في الصحراء وما كانوش لاقيين حاجة. بس فجأة ارثر وقع في حفرة، وبيطلع ان الحفرة دي بوابة للمملكة اللي بيدوروا عليها، وبيلاقوا ترابيزة شكلها غريب قدامهم، وميرا بتحط حتة الآثار اللي خدوها من فالكون. وفي الأول مفيش حاجة بتحصل، بس هما كانوا متأكدين إن الآثار دي هتشتغل بطريقة ما، وميرا بتستنتج إنهم لازم يستخدموا المية، فبتاخد نقط من عرق أرثر وبتحطهم في حتة الآثار، وفعلا الخطة دي بتنجح والترابيزة بتشتغل. وبيظهر قدامهم رسالة مسجلة من الملك إيدلين، وبيتكلم الملك إيدلين عن سلاح الترايدنت، وبيقول لهم شوية تلميحات عن مكان الترايدنت، وبيقول لهم انتوا لازم تسافروا لآخر العالم علشان تلاقوا السلاح وتدوروا في البحر المخفي، وفي إزازة هتطلع لكم دلوقتي جواها خريطة المكان، والملك الحقيقي بس اللي يقدر يشوف من الإزازة. وفعلا بتظهر إزازة قدامهم وجواها الخريطة، وأرثر وميرا خدوا الإزازة والخريطة ومشيوا، وبعدها على طول بيسافروا لإيطاليا وبيمشوا في الاتجاهات اللي ظاهرة في الخريطة. وفي الأول ما كانوش عارفين يحلوا اللغز، بس أرثر بيفتكر لما إيدلين قال له إن الملك الحقيقي بس اللي يقدر يشوف من خلال الإزازة، وبيوصلوا المكان كله تماثيل للملوك الرومان القدام. وأرثر بيبقى عارف كل الملوك دول كويس، وكان عارف إن رومولوس كان أول ملك على روما، فبيحط الإزازة قدام عين تمثال رومولوس، وقدر عن طريق الحركة دي يعرف وجهته اللي جاية اللي هي البحر المخفي. ولكن وقتها بيتعرضوا لهجوم من جنود الملك أورم، وكان معاهم ديفيد اللي كان مجهز نفسه كويس بالأسلحة اللي معاه، وقدر يجرح أرثر علشان كان بيهاجمه بأسلحة من أطلانتس. فديفيد دلوقتي أصبح خصم مش سهل، وبيخش في معركة شرسة، وديفيد كان مقطع أرثر ببدلته وأسلحته الجديدة. ولكن لحسن الحظ البدلة بتاع ديفيد بيحصل فيها أعطال وبيفقد السيطرة وبيطير بعيد وبيقع في المية. وميرا في نفس الوقت كانت بتحارب جنود أورم، وميرا بتقدر تهزمهم كلهم بعد ما عرفت إن الجنود مش بيقدروا يتنفسوا إلا في المية. وبعدها بتروح لأرثر اللي كان تعبان جدا ومصاب، وبيقول لميرا اخلعي الإسوارة اللي معاكي علشان عن طريقها هم يعرفوا مكاننا. وميرا بتسمع كلامه وبتكسرها، وبعدها بيركبوا مركبة وبيتحركوا ناحية البحر المخفي، وبيتقابلهم عاصفة شديدة وبيظهر لهم وحوش مخيفة من المية، وأرثر وميرا بيحاربوهم. بس الوحوش دي كانت كتيرة جدا، فبيضطروا هما الاتنين يستخبوا جوه السفينة، وأرثر بيلاقي فلير وبيولعه، وبيطلع إن الوحوش دي بتخاف من الإضاءة القوية. فأرثر ولع فلير تاني ونط في المية هو وميرا علشان يدوروا على سلاح الترايدنت، وبنكتشف إنهم وصلوا لمملكة اسمها مملكة الترنش، والمملكة دي مليانة بوحوش مخيفة ومتوحشة، ودي المملكة اللي اتقتلت فيها أم أرثر، وفي آلاف من الوحوش كانوا بيطاردوهم. بس في مصدر ضوء قوي جدا ظهر في المية، فالوحوش بيخافوا من مصدر الضوء وبيبطلوا يطاردوهم، ومصدر الضوء ده كان عاصفة رعدية تحت المية. وأرثر وميرا كانوا بيحاولوا يخشوا العاصفة دي، بس العاصفة كانت شديدة وحدفت ميرا بعيد وأغمى عليها، وبيظهر وحش عملاق وكان هياكلها، ولكن في حد خبط الوحش ده وأنقذ ميرا، والشخص ده خد ميرا ومشي. وأرثر كان قادر يعدي من العاصفة وقدر يوصل للبحر المخفي اللي إيدلين قال له عليه، والشخص اللي أنقذ ميرا بتطلع إنها أطلالة، وبيطلع إنها لسه عايشة، وبتقابل أرثر وبتخدمه بعد كل السنين اللي ما شافوش فيها بعض. وأطلالة بتقول له إنها قدرت تنجو وتعدي العاصفة لما أهل أطلانتس رموها لوحوش الترنش علشان ياكلوها، ووصلت هنا وفضلت عايشة في المكان ده لمدة 20 سنة. وبتقول له على مكان سلاح الترايدنت، ومكان السلاح كان معروف وكان ورا الشلال، بس المشكلة إن في وحش أسطوري اسمه كريكن بيحرس السلاح ومش هيسمح لأي حد إنه ياخد السلاح. بس أرثر مش بيهمه وبيخش الشلال، وبيقدر فعلا يلاقي سلاح الترايدنت قدامه في إيد جثة إيدلين. بس قبل ما كان هياخده بيظهر الوحش العملاق كريكن اللي أطلانة قالت له عليه، وبيهاجم أرثر، وأرثر كان بيحاول يهرب منه وياخد السلاح بسرعة، بس الكريكن ما كانش مديله فرصة وبيفضل يهاجمه. وفعلا الوحش ده كان قوي، بس أرثر مش بيستسلم وبيحاول كذا مرة، والوحش كان على وشك يقتله، بس أرثر بيستخدم قوته وبيتواصل معاه، والوحش بيتفاجئ علشان عمر ما في حد قدر يفهم لغته إلا الملك إيدلين. وساعتها الكريكن ساب أرثر ياخد سلاح الترايدنت، وبيندح أرثر وبيخرج قدامهم بأقوى سلاح، وهيقدر عن طريقه يتحكم في المحيط كله، ومملكة أطلانتس بالكامل هتخضع للملك الجديد. وعلى الناحية التانية أورم قدر يوحد 3 ممالك تانية وبينضموا ليه، وكان بيستعد أورم لغزو المملكة الرابعة اللي اسمها مملكة براين. وأورم كان عاوز يجمع أكبر عدد من الممالك علشان يهاجم البشر، بس مملكة براين بترفض إنها تنضم لأورم، فبيخشوا هما الاتنين في حرب شرسة، والمعركة كانت
كانت شديدة ما بين المملكتين، بس أورم كان جيشه أقوى وأكبر فبيقدر يسيطر على المعركة، وفي وقت قليل أورم هو اللي كسب المعركة. وأورم كان هيقتل ملك مملكة براين، ولكن بيظهر وحش الكريكن وبيهاجم جيش أورم، وبيطلع من أقوى مان هو اللي أمر كريكن يعمل كده. وأرثر كان متحكم كمان في وحوش مملكة ترينش وبيهاجموا جيش أورم، وكل الملوك بيتفاجئوا لما بيشوفوا أرثر وفي إيده سلاح ترايدنت، وبيتفاجئوا أكتر إنه جمع مملكة ترينش كلها في صفه. وأرثر بيقدر بكل سهولة يتحكم في جيش أورم، والحرب ما بين الجيشين بتنتهي، بس كانت لسه ما انتهتش بالنسبة لأرثر وأورم، وبيخرجوا هما الاتنين للسطح علشان يواجهوا بعض من تاني بعد ما أورم هزمه المرة اللي فاتت. وبتبدأ المواجهة ما بينهم بسرعة، والملوك كانوا شاهدين على المعركة، والمعركة المرة دي كانت أقوى وأشد من المرة اللي فاتت. وفي الأول أرثر بيواجه مشكلة في معركته ضد أورم، لأن أورم كان قوي بس بيستخدم الحركات اللي اتعلمها من فولكو، وقدر بعدها يهزم أورم وكسر الرمح بتاعه. وأورم قال لأرثر اقتلني، بس أرثر بيرفض يقتل أخوه، وأطلانة بتظهر وبتقول لهم يوقفوا عراك، وأورم بيتفاجئ إن أمه لسه عايشة. وفولكو بعدها بيظهر ومعاه الجنود، وبيأمر الجنود يقبضوا على أورم لأنه كان ملك ديكتاتور وظالم. وأرثر أصبح ملك أطلانتس، والممالك السبع كلها أصبحت تحت قيادته، وسكان أطلانتس بيقبلوا أرثر على إنه الملك الجديد. وأطلانة بعدها بتروح لتوم جوزها وبيلموا الشمل من تاني، وبعدها بنشوف ديفيد لسه عايش، واللي أنقذه كان دكتور وعالم اسمه ستيفن. وستيفن كان مهووس بمملكة أطلانتس الأسطورية، وديفيد بيوعده إنه هيوصله لمملكة أطلانتس بس بشرط يساعده علشان يوصل لأقوى مان. وبكده نكون وصلنا لنهاية الجزء الأول. من هنا بينتهي فيلمنا بتاع النهاردة، أتمنى يعجبكم. ما تنساش تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. سلام.